ومرة أخرى لا تلعب مع تاج راسك المتشيع، فنحن المتشيعون. هل تعلم الصورة التي بجواري الآن؟ هل تعلم مين المرأة اللي بجوارك؟ أم من؟ أم فاء بنتك البكر. هل تعلم هذه الأسنان لمن يا محمد؟ عندي صورك، عندي اسمك، عندي مكانك، عندي الفيلا اللي انت بتسكن فيها الآن في فرنسا، عندي صور أهلك. وأنا أقول الآن طلبي ورامي عيسى صادق، الطلب أن يتم في خلال 48 ساعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. في الحقيقة لا أدري من أين أبدأ، ولكن الجميع يعلم أنه ليس من منهج الرد على الروافض بهذه الطريقة، ولكن هذا الشخص آذانا ودلس ودبلج ومنتج، وظن أنه فضحنا بالمقطع الإباحي اللي هو نشره، ورددنا عليه، وغير من الإخوة ردوا على كل جزئية والتركيبات الموجودة في الصورة وما شابه ذلك، واستخدم هذه الطريقة علشان بعد كده يقول أنا لا أنظر أمثالك أمثال نجاسة السقيفة كما قال، ورددنا عليه وتهرب. ومن يومها ما نزلش فيديو عليا القناة، ينزل فيديو ورا فيديو. كان عمل الحركة الأخيرة علشان لا يظهر، حتى لا يظهر للجميع هروبه من المناظرة مقطع بمقطع الذي هو كان يطلب. وهذا ليس موضوع اليوم. موضوع اليوم يا ذو الفقار المغربي أنه إنذار، أقسم برب الكعبة أنه إنذار، وبعده سترى. شوف يا ذو الفقار المغربي، أنت استخدمت هذه الطريقة السبيانية وطريقة الأشخاص، وأنا لابد أن أنا أرد، ولي أن أرد بالمثل. يشهد الله أني عندي جل شيء عنك، عندي صورك، عندي اسمك، عندي مكانك، عندي الفيلا اللي انت بتسكن فيها الآن في فرنسا، عندي الشركة التي تعمل بها الآن في فرنسا، هذه الشركة العالمية، عندي صور أهلك. وأهلك دي قد تشمل الزوجة والبنتين والوالد والوالدة، هذه الشجرة الزقوم، لأن الجميع سواسية في نفس هذه العقيدة. وهذا الشخص الذي أنت دعوت في العمل عندك وأبى معتقد الشيعة، مع أنك لم تخبره أنك صاحب الفيديوهات بالقناع البلاستيكي. شوف يا محمد، نعم، شوف يا محمد، وأنت تعلم اسمك محمد والوالد ألف ولام، ولن أكملها الآن لأن هذا إنذار، وأنا قلت لا أريد أن أخرج شيء. أنا سأخرج صورة الآن للجميع ليعلم أني صادق، ولكن أيضا لأننا لي شرط سأكون عليه، والمؤمنون على شروطهم. سأخرج الصورة ولكن سأطمس وجهك. هل تعلم الصورة التي بجواري الآن؟ طبعا أنا طامس الوجه. هل تعلم مين المرأة اللي بجوارك؟ أم من؟ أم فاء بنتك البكر. هذه المرأة، طبعا أنا لا أريد أن أنا أخرج صورتها، مع أنها على نفس هذه الديانة الوثنية، ولكن لا أريد أن أخرج صورتها الآن. شوف يا محمد، أنا سأقوم بعمل حلقة، سأظهر، أقسم برب الكعبة، رقمك الخاص عندي. ما أنت عندك رقمين، رقمك الخاص عندي، وبالأمارة وضع صورة من؟ أنت تعلم وضع صورة من؟ وضع صورتها في الخاص. هل تعلم هذه الأسنان لمن يا محمد؟ عرفت؟ كنت كثيرا تقول لنا واحذر أن تلعب مع تاج راسك المتشيع، احذر أن تلعب مع ذو الفرار الناصبي. ومرة أخرى لا تلعب مع تاج راسك المتشيع، فنحن المتشيعون. فشوف يا محمد، أنا معي صورك وصور أهلك وأبنائك ومكانك ورقمك الخاص وسيارتك BMW. طبعا كل ده متشال للحلقة الخاصة. أنا أطلب منك طلب واحد، والمؤمنون على شروطهم. أنا أقسمت بالله إن في فضيحة لك وفي مصيبة لك، وأنت تعلم إن رامي عيسى صادق ولا يكذب. وأنا أقول الآن طلبي ورامي عيسى صادق، الطلب أن يتم في خلال 48 ساعة حذف قناة ذو الفقار المغربي الاحتياطية. هذا طلبي، إن خلال 48 ساعة يتم حذف هذه القناة. دعك ممن يقولون لا تهتم،
اعمل ودن من طين وودن من عجين كما نقول بالمصري، ولا ترد علي وكأنك لست هذا الشخص، ورب الكعبة سأنشر. أمامك 48 ساعة. يوجد الكثير. أنا لن أخبر بالشركة، أنا سأتيك بصور من موقعك في الشركة، من موقع صور لك. أنا أتيك بصور بنفس الثياب التي أنت تصور بها. أنا سأدقق وسأبين نفس الشعر ونفس أقسم برب الكعبة أنك أنت هو. يوجد كثير ومفاجآت كثيرة، ويعلم الله أني لم أخبر بها للآن، ولكن سأخبر بها. أنا لا أخشى أن يحدث لك شيء وفي الآخر يقولون ها هو رامي عيسى الذي فعل فأنا لا أريد أن أضع نفسي في هذه المكانة. فطلبي الآن خلال 48 ساعة لا أرى قناة ذو الفقار المغربي الاحتياطية فقط. يا ذو الفقار المغربي، يا محمد يا بالمناسبة لماذا لم تعزمني على عقيقة غدير؟ هذه البنت الثانية، الأولى فاطمة والثانية غدير. أمامك 48 ساعة. دعك ممن يقولون لك لا تغلق، لا تسوي 48 ساعة. أقسم برب الكعبة إن لم تغلق القناة سأنشر الحلقة كاملة بصورك، وليس صورك أنت وحدك فقط. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقد عاشوا على جهل عظيم، كما عاشت بلا عقل بهائم.